من أبطال أوكرانيا التاريخيين، عامل بسيط نجا من حكم الإعدام في اللحظة الأخيرة، وتحول إلى مؤسس الجيش الثوري الأوكراني. تصدى للجيش الأبيض والجيش الأحمر والبلاشفة، ذاع صيته في ذلك الزمن وخافته أقوى الجيوش، ليموت أخيرا من الفقر في شوارع باريس. ناستور ماخنو، الثائر المغيب. ولد ناستور ماخنو عام 1888 في جنوب أوكرانيا، ووالداه مزارعان فقيران بسيطان. في عامه 18 انضم إلى جماعة من الشباب تنادي بالحرية ضد الروس، وسرعان ما اعتقل وحكم عليه بالإعدام، ليخفف الحكم بعد ذلك إلى 8 أعوام. خلال فترة حبسه ازدادت ثقافته، إذ تعلم قواعد اللغة الروسية والرياضيات والأدب الروسي وغير ذلك. وما أن خرج من السجن عام 1917 حتى عاد إلى إقليم غولايبولي، حيث قرر تأسيس حركة من الفلاحين للسيطرة على الأراضي. وبالفعل تجمع الكثيرون حوله، ورغم أنه أوقف حركته قليلا خلال حرب 1918، إلا أنه عاد بعدها ليؤسس قوة كبيرة عرفت باسم الجيش الثوري الأوكراني، وسلحه بالبنادق الآلية والعربات التي تجرها الخيول، التي ينسب استخدامها لأول مرة عسكريا إليه. كانت هجماته تقوم على مبدأ الهجمات الخاطفة على الإقطاعيين وكل من يشكل ظلما للفلاحين، وذاع صيته في ذلك الزمان، إذ كان الانضمام لجيشه تطوعيا، خاصة أنه يعمل لصالح الضعفاء وينصرهم، حتى أطلقوا عليه اسم باتكو، وتعني الأب الصغير، وصار أتباعه يسمون الماخنويون. الجيش الثوري الأوكراني. عام 1919 انخرط ماخنو في صراعات كثيرة ضمن الجماعات المتواجهة في الصراع السياسي والمعارك السياسية بالحرب الأهلية الروسية، فوقف جيشه ضد الجيش الأحمر الروسي التابع للحكومة البلشفية، كما حارب الجيش الأبيض المعادي للبلشفيين. ولم يتوقف عداؤه على الروس، بل حارب أيضا القوميين الأوكرانيين، حتى أن سيطرته عمت جنوب أوكرانيا، وقد استطاع الوقوف في وجه الجميع من خلال عقد التحالفات مع بعضهم خلال فترات معينة، إذ تحالف مع الجيش الأحمر لفترة، وساعدت قواته في هزيمة الجيش الأبيض بقيادة أنطوان دينيكن. لكن ما إن تخلص الجيش الأحمر من عدوه اللدود الجيش الأبيض، تحرك لسحق قوات ماخنو، لينقلب الحليف إلى عدو لدود فجأة، حيث حظرت كل الجرائد والمنشورات التابعة لجماعة ماخنو، وباتت الجماعة توصف في الصحف التابعة للحزب السوفيتي بأنهم مجموعة من الخارجين على القانون والمخربين. كما زادوا تأليب الشعب على ماخنو شخصيا وخونوه، واستمر ذلك حتى عام 1920، حيث تمت دعوة أبرز قادة الجيش الماخنوي من قبل السلطة البلشفية إلى مدينة كريميا بدعوى المشاركة في مجلس عسكري، لكنهم غدروا بهم وقتلوهم جميعا، ثم شنوا هجوما واسعا على إقليم غولايبولي معقل جماعة ماخنو، الذي عجز عن صد الهجوم المفاجئ وأخذته الصدمة، فهرب إلى رومانيا. مات فقيرا غريبا. اعتقل ماخنو وزوجته ضمن العديد من رفاقه بمجرد وصولهم إلى رومانيا، وعام 1922 وضعوا في معسكر اعتقال في بولندا لتطالب بهم السلطة السوفيتية التي وجهت إليهم تهمة التحضير للانتفاضة. وفي هذه الفترة من الاعتقال والترك ولدت ابنة ماخنو إيلينا في سجن وارسو، وبقي ماخنو كذلك حتى استقر به الحال مع زوجته وطفلته في باريس، حيث عمل في صنع الأحذية. وتذكر المصادر أن الفقر الذي عاشه ماخنو تسبب بإصابته بالسل، الذي توفي بسببه عام 1934،
وقد تم دفنه في مقبرة بيير لاتشيز بجوار قبور الكومونة الباريسيين. رغم أن أغلبية جيش ماخنو كانوا من الفلاحين الأوكرانيين البسطاء، ورغم أن زوجته أيضا كانت أوكرانية ذات وعي وطني كبير، وأيضا رغم أنه أصدر الجريدة الناطقة باسم حركته باللغة الأوكرانية، إلا أنه لم يقدم نفسه أبدا كبطل قومي أوكراني، وحتى مذكراته كتبها باللغة الروسية ليخلق ذلك جدلا تاريخيا حول شخصيته. وقد خلدت أعمال روسية ثقافية وفنية مسيرة ماخنو، منها المسلسل الروسي أرواح ماخنو الذي صدر عام 2006 وكان من 12 جزءا. وقد كانت وصية ماخنو الأخيرة في مذكراته إلى الثوار الإسبان، والتي حذرهم فيها كليا من التحالف مع الشيوعيين لأي سبب كان.